سويت لكم هذا عصير التوت اللي يحبه قلبكم، بيه فوائد لاصحاب فقر الدم ويوخر الدوخه عن الصيام. يا جماعة الخير، كلش طيب، جربوه بهاي الطريقه. وخلنا نذوق ونطرينا بالطعم. بسم الله. يا جماعة الخير، والله كلش طيب طريقه عصير التوت. ويا جماعة الخير، هذا العصير بيه فوائد كلش مو شلون ما كان، بالذات لاصحاب اللي بيهم فقر الدم. نخلي من هذا الليمون ال fresh، نضيف النعناع فوق الليمون. الليمون والنعناع نعطيه عصرة معدلة حتى عصير التوت يعطينا طعم كلش طيب. نخلي من هذا الثلج البلور المكعبات، ونخلي من هاي المياه الغازية، وإذا ما متوفر عندكم مياه غازية عادي يصير ماي مكانها. ونضيف العصير التوت يا جماعة الخير على هذا ال glass، ربع glass مال شاي، لأن هذا ثخين ومركز، ونعطيهن هيك خلطة معدلة. بس شوفوا لي شلون مجرش هذا يسرسح على القلب. وشي اكيد نخلي هاي النعناعه.